الاخوان، السلام عليكم. دابا جينا اليوم نديرو لكم واحد الفيديو، بغيناكم تبارطاجيوه وتنشروه مزيان هنايا باش كلشي الناس يعرفوا هاد الطريقة ديال النصب اللي ولات جديده. كتهم هاد الستيلو هذا اللي الاسم ديالو ها هو، نوريوه لكم باش تعرفوه. يعني هو الدور ديالو غادي نوريوه لكم، كي الكتابة اللي كتبتيها تقدر تمسحها. يعني هذا message للناس اللي كيتعاملوا بالوراق وبالمستندات وبالبيع والشراء والشيكات وداكشي، يعني خصهم يردوا البال ديالهم، خصهم يجيبوا معاهم الستيلو ديالهم، ما يخليوش واحد اخر اللي يعطيهم الستيلو هو اللي يسني به. ودابا غندوزو للطريقة اللي كيفاش دوك النصابه اللي الناس عانوا منهم. يعني راه كاينين الناس ضحايا ديال هادشي اللي دارت بهم. دابا انا غادي نخطط شي خط هنا ولا شي سنية ولا شي حاجة وغادي نوريكم كيفاش كتمسح. ها هي دابا سنية مقاده مثلا، هذه ورقة، ها كيفاش كيمسحوها. كيحتاجوا غير بريكه وبحال الا ما عمرها كانت، يعني يقدروا يشدوا الورقة ديالك اللي سنيتي انت ويمشيو ويلعبوا فيها ويديروا فيها ما بغاو، بحال ما كاينش انسان. هذا الفيديو الله يرحم لكم الوالدين بغينا يوصل، بغينا كلشي يعرف هاد الطريقة هذه، وخصوصا الناس اللي كيتعاملوا بالفلوس. انا كنأكد عليها، يعني الانسان اللي كيتعاملوا بالفلوس خصهم يعرفوا باللي هذا الستيلو هذا راه كيستعملوه النصابه وكيستغلوه في طرق غير شرعية ويسرقوا للناس فلوسهم. يعني الله يجازيكم بخير، يرد بنادم بالو مع الشيكات ديالو ومع الوراق ديالو والستيلو يحاول يدي معاه ديما ستيلو، غادي البنكه غادي للبلديه يدي معاه ستيلو ديالو. حنا نعاودوا لكم واحد الطريقة باش ها انتم، انا عاوتاني غادي نمسحها بحال الا ما عمرها كانت. وبليد وغير للاشارة فقط، فهاد الستيلو راه ليد، راه ما يتمسحش، راه تحيدو بيدك راه ما يتحيدش هاد المداد ديالو، وما يتحيدش ب la gomme، يتحيد غير بالعافية بوحدها هي اللي كتمسحو. يعني الله يجازيكم بخير، بغينا كلشي يوصلوا هاد الفيديو باش الانسان يرد البال ويدي معاه الستيلو ديالو l'agence ولا شي بلاصة فين غادي.